غير يتبدل الجو يتتبدل البشرة تاعنا، وكل خطرة وخطرة ترجع باهتة وزيد تنشف وتولي حالتها كيفاه. donc اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي انا نعتمدها وما تأمنوش عقلكم شحال هايلة هايلة هايلة، تبيض وترطب وتصفي البشرة وما تأمنوش شحال تغذيها وتبعث فيها الحيوية. الوصفة سهلة ماهلة، ديري شوية تاع كركدي مع كاس غير ربع تاع الماء وتحطيهم فوق النار حتى لوين يطلق هذاك الكركدي كامل الفايدة تاعو. من بعد نخلوهم يبردوا ونجيبوا لهنا قارورة تكون سهلة في الاستعمال تاعها، واللي راح نعملوها بهذاك الكركدي اللي خدمناه. طريقة الاستعمال البنات اللي أنا شخصيا كي بدلت الطريقة بهرت من النتيجة أكثر وأكثر، واللي هي ندير قطرة منها في وجهي، من بعد نزيد papier mouchoir ونزيد نعمرو بهذاك الكركدي ونخليه حتى ل20 دقيقة. لازم وجهي يستفاد.